كم الساعة؟ الساعة الواحدة تماما. الساعة الثانية تماما. الساعة الثالثة تماما. الساعة الرابعة تماما. الساعة الخامسة تماما. الساعة السادسة تماما. الساعة السابعة تماما. الساعة الثامنة تماما. الساعة التاسعة تماما. الساعة العاشرة تماما. الساعة الحادية عشرة تماما. الساعة الثانية عشرة تماما. الساعة الواحدة وخمس دقائق. الساعة الواحدة وعشر دقائق. الساعة الواحدة والربع. الساعة الواحدة والثلث. الساعة الواحدة وخمسة وعشرون دقيقة. الساعة الواحدة والنصف. الساعة الواحدة وخمسة وثلاثون دقيقة. الساعة الثانية إلا خمسة وعشرين دقيقة. الساعة الواحدة وأربعون دقيقة. الساعة الثانية إلا الثلث. الساعة الواحدة وخمسة وأربعون دقيقة. الساعة الثانية إلا الربع. الساعة الواحدة وخمسون دقيقة. الساعة الثانية إلا عشر دقائق. الساعة الواحدة وخمسة وخمسون دقيقة. الساعة الثانية إلا خمس دقائق. الساعة الثانية تماما. Subscribe for more videos.